في هذا الفيديو سوف نتداول بعض المعلومات عن بعض الآلهة في مصر القديمة. حتحور هي إله السماء والحب والجمال والسعادة والموسيقى والخصوبة. سميت قديما باسم بات ووجدت على لوحة مرمر، وكان يرمز لها برمز البقرة. عبادتها كانت ما بين مدينة الأشمونين بالقرب من الفيوم ومدينة أبيدوس بالقرب من سوهاج. حتحور هي معبودة مصرية قديمة، جعلها أصحابها ترى في صورة بقرة وترى في صورة امرأة لها أذني بقرة أو على رأسها قرنان. كانت عندهم رمز الأمومة البارة، وفي اسمها حتحور أي بيت حور أو ملاذ حور، ما يشير إلى ذلك. فهي التي أوت اليتيم حورس ابن إيزيس وأرضعته وحمته، فغدت بذلك أما له وللطبيعة كافة، باعتبارها رمزا إلى السماء. ثم جعلوها راعية للموتى، وأسكنوا روحها ما يزرع عند قبورهم من شجر الجميز. ثم أبرزوها من الأغصان جسدا يسقي الظمآنين ممن ركضوا في حظائر الموت. وتصوروا أنها تجوب أحيانا الصحراء غرب النيل في هيئة زوجة الأسد لحماية القبور هناك. ما زال اسمها حيا في اسم ثالث شهور السنة القبطية هاتور، وتدخل في التقويم المصري الحديث. يقرأ اسمها في الهيروغليفية باسم حوت حور أي حضن أم حورس، وقيل أي سيدة الفيروز، وهو حجر لونه أزرق بلون السماء أو أميل إلى الخضرة قليلا. ارتبط في عرف المصريين بالحفظ من الحسد، وهو من أحجار القناع الذهبي للملك الصغير توت عنخ آمون. الإله را حور. را حور هو أحد آلهة مصر القديمة، يجمع فيه المصريين القدماء بين الإله را الممثل بقرص الشمس وحورس على الأفقين، يرمز له بصقر على رأسه قرص الشمس. يمثل را حور غالبا في شكل رجل واقفا أو جالسا أحمر البشرة، ورأسه رأس الصقر الإله حورس، ويحمل على رأسه قرص الشمس وثعبان أوريوس. كما صوروا أحيانا في صورة إنسان ذو رأس كبش وعليها قرص الشمس، كما في معبد سيتي الأول في أبيدوس. وصور أحيانا أخرى برأس أسد أو رأس صقر ذو قرني كبش، وعلى الرأس يوجد دائما قرص الشمس الذي هو رمز رع. اعتقد قدماء المصريين أن الشمس هي مصدر الحياة واعتبروها إله واسمه رع، وانتشرت تلك العقيدة بصفة خاصة في شمال مصر، حيث كانت مدينة أون هليوبلس مقر هذه العبادة. رفع الكهنة مرتبة هذا الإله ليكون إله الكون. وفي الجنوب في إدفو انتشرت عبادة حورس، وبعد اتحاد الوجهين الشمالي والجنوبي وحد الكهنة بين إله الشمال وإله الجنوب في صورة الإله را حور. وفي عهد الملك إخناتون كان الكهنة يعبدون را حور، فسمح إخناتون في أول سنوات توليه الحكم بمزاولة الطقس الدينية على تلك الطريقة المتوارثة. ثم عندما انصرف لعبادة الإله أتون الممثل بالشمس، وصفه بأنه را حور. بدأ ظهور الشكل المندمج للإلهين را وحورس نحو عام 2445 قبل الميلاد في معبد الشمس الذي بناه الإله آبيس. كان آبيس في الميثولوجيا المصرية القديمة الثور المقدس أو الرب الثور لمدينة ممفيس، وكان أي ثور يوجد وهو يحمل مثلثا أبيضا على جهته والباقي كله أسود كان يعتبر تشخيص لآبيس. وكان الكاهن يستلم التنبؤ بالمستقبل من سلوكه وحركاته. لم يكن يسمح للثور بالعيش أكثر من 25 سنة، فعندما يصل إلى هذا العمر يغرق ويجري البحث عن ثور جديد. فإن مات قبل هذا العمر فإنه يدفن باحتفال مهيب في سقارة جنوب القاهرة. وارتبطت عبادة أبيس فيما بعد ارتباطا وثيقا بالرب بتاح، ولكنه أيضا عُبد عند اليونان والرومان. وفي زمن البطالمة عُبد مع أوزوريس تحت اسم سيرابيس، وكان مركز عبادته في الإسكندرية. لوّن العجل أبيس باللون الأسود، فيما عدا مثلث أبيض صغير على جبهته، وبين قرنيه يوجد قرص الشمس مزين بالأصل أو الكبرى. كما يوجد على ظهره رسم للنسر المجنح. وجد كتمثال بازلتي ضخم يجسد سيرابيس في هيئة عجل يحمل قرص الشمس والكبرى الملكية بين قرنيه. ويشير النقش الموجود على العمود الذي يدعم جسمه أنه نحت في عهد الإمبراطور الروماني هدريانوس. وسيرابيس هو إله جديد يستحدث من الرمز أوزوريس وأبيس لتوحيد سكان الإسكندرية مع الإغريق والمصريين القدماء.